تسأل صلور حسين سوق يومان ولا جابوري محمد بن إسحاق مورياشو هذا الخارجي ومن جاء لحظة فرد الخارجي من لحظة فرد من الشام محمد إسحاق نواقة عمر بن تبرد البغدادي قال الشيخ المكرم المفخم المشتهر بين الآفاق المرحوم المقبول مولانا محمد إسحاق حصل لي الإجابة والقراءة والسماعة من الشيخ الأجل والشيخ الأبيل الذي فاق بين الأقارب الزميل عن الشيخ عبد العزيز، وحصل له الإجابة والقراءة والسماعة عن والده الشيخ ولي الله ابن الشيخ عبد الرحيم الدهلوي. وقال الشيخ ولي الله أخبرنا به الشيخ أبو الطاهر المدني عن أبيه الشيخ إبراهيم الكلبي عن الشيخ المزاحي عن الشهاب أحمد السبكي عن الشيخ النجم الغيثي عن الزين زكريا عن العز عبد الرحيم عن الشيخ عمر المراغي عن الفخر البخاري عن عمر بن تبرزاد البغدادي رحمه الله. ترجم سنة شو؟ ترجم شو؟ بسم الله الفصل سنة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مقولة عمر بن تبرزاد عمر بن تبرزاد سوي أخبرنا الشيخ أبو الفتح عبد الملك بن أبي القاسم. تطبيق الخبر أبو الفتح عبد الملك بن أبي القاسم عبد الله بن أبي سهل الهروي الكروخي في العشر أول بنوي من ذي الحجة سنة 47 و500 بمكة شرف الله وأنا أسمع. قال أخبرنا القاضي الظاهر أبو عامر محمود بن قاسم بن محمد النزلي قراءة عليه وأنا أسمع في ربيع الأول من سنة 82 و400. قال الكروخي وأخبرنا الشيخ أبو نصر عبد العزيز بن محمد بن علي بن إبراهيم الترياقي والشيخ أبو بكر أحمد بن عبد الصمد بن أبي الفضل بن أبي حامد الغولدي قراءة عليهما وأنا أسمع في ربيع الآخر من سنة 81 و400. قالوا أخبرنا أبو محمد عبد الجبار بن محمد بن عبد الله بن أبي الجراح الجراحي المرزواني قراءة عليه. قال أخبرنا قال أبو بكر الواثقة أبو العباس محمد بن أحمد بن محبوب بن حذير المحبوبي المروزي فأقر به الشيخ ثقة الأمين. قال أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن ثورة بن المستر به الحافظ في سنة سنتين. فعمر بن تبرزاد نجاة ورسيل إمام الترمذي الحافظ. قال إمام الترمذي سوي أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم تدعي ورقول كما سألوه رب يسر علينا هذا الكتاب ولا تعسر علينا هذا الكتاب وتمم علينا بالخير يا فتاح بك نستعين. رب يسر علينا هذا الكتاب ولا تعسر علينا هذا الكتاب وتمم علينا بالخير يا فتاح بك نستعين. ولك طبعا عامة رب يسر علينا هذه الكتب وتممها علينا ويسرها علينا وتممها علينا وتقبلها منا ووفق لنا للعمل بالأحاديث المباركة فيها وارض عنا وارضنا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وليسوي أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم باب ما جاء لكم الكلام بغير ظهور. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عاقب قبر كون قال وحدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن مصعب بن سعد عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقبل صلاة بغير ظهور والتقطة من بلول. قال هناد في حديث إلا بظهور. قال بشار هذا الحديث وصح شيء في هذا الباب وأحسنه وفي الباب عن أبي المليح عن أبيه وأبي هريرة وأنس رضي الله تعالى عنهم. وأبو المليح ابن أسامة اسمه عامر ويقال زيد بن أسامة بن عمير الهذلي. بس هذه الاعتبار طريقة سلوم سنة dari Masjid Bidina dan Rasulullah Mubarak. Tapi ada hadis tentang Imam Tayyib Musayyib tadi. Rasulullah Taala
سيدنا مولانا محمد وعلى آله